مرحبا صبايا، كيفكن؟ طمنوني عنكن. ان شاء الله يا رب تكونوا بألف خير وانتوا عم تحضروا روتيني لليوم. ورجعت لكم اليوم بروتين هيك كتير حلو مميز، وان شاء الله رح تحبوه وينال اعجابكم. لهيك جهزوا لي حالكم، في كتير شغلات هيك مميزة عم بحضرها بهذا الفيديو. اول شي خلونا هيك نبدأ الفيديو بالصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وهون مثل ما لكم شايفين من أول الفيديو كله هيك نشاط وشغل. من البداية عم بعملكم وصفة كتير سهلة وحلوة للمناسبات. عندي مناسبة خاصة، هو عيد زواجي. في كتير شغلات هيك ببالي أحكيها وأخبركم إياها، بس أول شي خلوني أخبركم طريقة هي الأكلة. خطر على بالي أعمل أكلة ليالي لبنان بس بالكاسة، يعني بتعرفوا إنه دايما الأغلب بيعملها بالبيركس، فهالمرة هيك حبيت أعملها بشكل مميز. حطيت 4 كاسات من الحليب، عيار الكاسة 200 ملي، مع نص كاسة سميد، وسميد يعني ما يكون خشن ناعم، ونص كاسة سكر، وحركتهم على البرد. بعدين حطيتهم على النار قبل ما أحس إنه هيك بلش يغلي، ضفت له معلقة كبيرة من الزبدة الحيواني، بتعطي نكهة كتير طيبة. وهيك يعني معلقة صغيرة من ماء الزهر ومستكة، طحنتها مع السكر وضفتها يعني قبل ما يبلش هيك بالغليان، يعني ورا بعض. بعد ما ضفت الزبدة والماء زهر فورا ضفت المستكة، وما بغليها على نار كتير عالية، على نار وسط. بس شفتوها بلشت تسمك، ومثل ما شفتوا أنا فرجيتكم شلون هيك صارت سماكتها، فكان كافي. الأكواب بأول الفيديو شفتوا إنه أنا كنت عم بدهنهم بالقطر، وبصب الخليط اللي عملته من ليالي لبنان. تقريبا حطيت نص الكاسة، ما صبيت كل الكاسة مشان ما أحتاج إنه أقطعها. وبعدين بتركها تبرد، تركتها تقريبا لمدة ساعتين. ومثل ما بتعرفوا هلأ الجو تغير، يعني فورا هيك أكلات عم تبرد. بعد ما بردت حطيتها كمان، تركتها برا ساعة. بعد ما بردت حطيتها بالبراد ساعة كمان، يعني أخذت ساعتين لوقت ما بديت تحضير شكلها يعني. طالعتها، وكتير سهل انه تطالعوها من الكاسات اللي حطيتوهم. انا حطيتهم بالكاسات هدول الكرتون عندي يعني. كتير سهل، بس هيك حددت شوي من البداية بالسكينة، وبعدين هيك فورا ما شفتوا نزلت. وانا هون كنت على طرف بصحن حطيت من الفستق المطحون. فيكم تضيفوا فستق الحلبي المبشور او جوز الهند او البندق، يعني هذا ذوق شخصي، وبتفيكم تزينوها بالطريقة اللي انتم بتحبوها. عن جد شكلها كتير حلو وكتير هيك لافت، وطعمتها والأطيب من هيك. وقلت بدي أتركها لتاني يوم لحتى أحط الشكل النهائي لإلها، يعني إنه أزينها. هاي الأكلة حبيت أعملها قبل بيوم مشان ما كل الشغل يكون علي بنفس اليوم. الطبقة الثانية قلت خلص كتير سهل تشكيلها، وإنه أعمل طبقة الزينة، فهيك خلصت من الشغل اللي ممكن تاخد معي شغل، وبتركها بالبراد لتاني يوم. وعن جد طلعت طعمتها ولا أروع من هيك. هلأ خلوني أخبركم كمالة روتيني بهذا اليوم. بعد ما خلصت شغل ليالي لبنان قلت بقول لجوزي إذا بنحسن ننزل ونجيب قالب الكيك، يعني مشان أكون هيك مجهزة السفرة تاني يوم، وما أكون إنه ألتكي على شيء أو أنتظر شغلة لسه ما يعني موجودة عندي بالبيت. فوالله قلنا هيك بننزل، تفتلنا شوي بالسيارة وجبنا قالب الكيك من هذا المحل. وما شاء الله كان عنده زحمة لأنه كان في عندهم مناسبة عيد المعلم. فوالله يعني شفنا هيك الكيك اللي بدنا اياه اخذناه ومشينا. وتاني يوم الصبح فقت هيك أبكر، يعني من الأيام اللي بفيق فيهم بالعادة. بعرف إنه عندي شغل وأي شغلة بدنا نعملها ويكون عنا هيك طفل صغير، فإنه إجباري بدها تاخد وقت. فوالله بهذا اليوم كنت بس حتى ببالي أعمل هيك نوعين من المعجنات. عندي عجينة الباف باستري، قلت بعمل فيها هيك نوعين بيعطوا شكل حلو كمان للسفرة. والحلو فيهم إنه هن الشغل فيهم سهل وسريع يعني. هلا اكيد اي شيء بده شغل، ما في شيء انه ما بياخد وقت، بس يعني مقارنة مع غير شغلات بحس انه الشغل بنفس اليوم، او انه لما بتشتغلوا هيك لمناسبة تعملوا شغلات ما كتير بتاخد وقت، اسهل لكم وبيعطوا كمان بنفس الوقت شكل حلو للسفرة. الحلويات اللي بتاخد وقت ما كتير بفضل اعملها بالمناسبات، لانه بدنا نعمل كذا نوع، فلهيك بختار شغلات مميزة وحلوة وبنفس الوقت سهلة وما تاخد كتير معنا وقت. هلا
خلوني أخبركم على هي طريقة هي الأكلة. أول شي أنا عندي عجينة الباف باستري طلعتها قبل بساعة من البراد لأنه كانت مجمدة كرمال تحل. قطعت بالكاسة أول طبقة، طبعا ما بمدها أبدا بالشوبك أبدا، على حالة هيك فورا بقطعها مثل ما لكم شايفين بالدوائر، وبدهنها بصفار بيضة وشوية حليب، حطيت معلقة حليب وكمان فانيلا مشان الزنخة. والطبقة الثانية بقطع هيك بالفنجان مثل ما شفتوا لحتى يصير عندي دويرة مثل الحلقة وبحطها فوقها، وهون بعدين بشكها بالشوكة. بهالأثناء بكون محمية الفرن على درجة حرارة 190 من فوق ومن تحت قبل ب10 دقايق. بحطها بالفرن وتقريبا بتاخد من 15 ل20 دقيقة بالفرن حسب يعني حماوة كل فرن. على الرف الوسط حطيتها. هلأ أنا وهيك عم باشتغل كنت كتير هيك مبسوطة. ليش؟ لأنه أنا بطبعي كتير باحب أحتفل، كتير باحب أعمل هيك مناسبات الخاصة إنه أحتفل فيها. كتير باحب هيك أجواء، كتير باحب الترتيب، يعني كتير هيك باستمتع بالتجهيز لهيك شغلات وهيك قصص والمفاجآت. فما بعرف يعني باحس أغلب البنات هيك. إذا أنتم مثلي اكتبوا لي بالتعليقات. التجهيز لهيك شغلات صح بياخد وقت بس هو ممتع بالنسبة لإلي. هلا رح أخبركم على الطريقة التانية اللي عملتها من عجينة الباف باستري. هلا بما أنه أول شي لما عملت عجينة الحلقات بيزيد يعني معكم من العجين، فأنا أخدتهم ومديتهم بالشوبك لحتى أعمل شي بالمربى والتفاح. مثل ما شفتوا قسمت التفاحة بالنص لقطع كتير هيك شرائح كتير رقيقة، وبعدين حطيتهم بمي، غمرتهم بمي مع عصرة هيك بسيطة من الليمون ومعلقة سكر، وبعدين عملتهم بحمام مائي. إذا في عندكم مايكروويف فيكم تحطوهم لمدة 3 دقايق، بس أنا ما بستعمل الميكروويف. فهيك حطيت بريق شاي وحطيت الصحن فوقها لحتى يغلي من بخار المي اللي عم يغلي بقلب بريق الشاي. تقريبا أخذت معي 10 دقايق التفاح لوقت ما هيك لان هو أصلا مثل ما قلت لكم شرائح كتير رقيقة. بعد ما شفتوا انه خلص صار طري حطيتهم بصحن، طبعا تحتهم محرمة لحتى المي ما تنزل على العجينة، ويعني بصير بيعذبكم المي بلف العجينة وبصير ابدا ما طيبة. هلا بعد ما مديت العجينة قطعتها مثل ما شفتوا هيك بالنص. هلا بس انا في شغلة عملتها انتو ما تعملوها. اول شي انا لازم كنت اصغر اكتر قطعة العجينة، هاي اول شغلة. تاني شغلة بعد ما بدهن المربى حطيت التفاح وتنيت من تحت. هلا انتو فيكم تعملوا ما تعملوا نفس الطريقة اللي أنا عملتها، إنه تصغروا قطعة هلا أنا عملتها على شكل مستطيل وتنيت من تحت ولفيت. أنتوا فيكم تصغروا القطعة بالقص وتحطوا المربى والتفاح وما تسكروا من تحت لحتى ما تكتر كمية العجين وتحسوا كمية المربى أو التفاح قليلة، تحسوا حالكم إنه أنتوا عم تاكلوا عجين كل الوقت. فأنا هي الغلطة اللي عملتها، اللي مرة تانية إذا بدي أعملها ما تكتر كمية العجين لأنه شوي شوفوا غمق لونها حتى من برا بالخبز مشان انه تستوي من جوا. فلهيك مرة تانية اذا بدي اعملها ما رح اتنيها، رح اصغر القطعة اكتر وبلفها. فقلت هيك بخبركم يعني. هيك واحد احيانا يمكن اذا عمل شغلة لاول مرة يحس انه لا، اذا لو كان عامل هيك انه بتطلع اطيب او مثلا نسبة العجين اقل. فاكتر من حدا شفتهم انا صراحة انه هيك بيعملها، بس برأيي انه هيك بتطلع اطيب. حتى فيكم تستبدلوا المربى والتفاح بالمرتديلا، المرتديلا اللي بتعملوها بالبيت مع جبنة أشقوان كمان بيعطي هيك شكل الوردة وبيعطي شكل كمان كتير حلو. وحطيتها بالفرن لمدة 20 دقيقة على حرارة 190، وانتوا بتشوفوا حسب فرنكم يعني لازم بعد 10 دقايق تطلعوا عليهم لحتى ما كتير يتأمروا ويحمر لونهم يعني.
وهون مثل ما لكم شايفين بعد ما خلصت الشغل بالمعجنات كان ضايل علي بس الطبقة الأخيرة من ليالي لبنان، والعجينة الباف باستري اللي عملتها على شكل حلقات كمان بدي أعمل لها هيك زينة. بس قلت لحالي بما إنه ابني نام بدي أعمل هيك زينة بسيطة، فمشان أشتغل على رواق قلت بدي أخلص على نومته. أول شي جريت مكان يعني ما في عندي أنا القل، شلت هيك قطعة وحدة من القل وأخدتها هيك على طرف وحطيت مكانها طاولة صفرة هيك مشان يعطي مساحة وأخد راحتي بترتيب البالونات أكتر. فوالله هيك نفخت كم بالونة وهيك ربطتهم بالريبان، وكمان حطيت هيك الريبان يكون طويل، أنا بحب شكل الريبان هيك النازل بيعطي شكل كتير حلو، وحطيتهم يعني قلت هيك كم بالونة بيعطوا لمسة حلوة. وبعدين جبت التوليب، أنا عندي ورد التوليب كمان هدول من زمان جايبتهم من ترينديول وكتير بحبهم لأنه بتحسوا شكلهم كأنه طبيعيات. هن التوليب مصنوع من السيليكون فبتحسوا كأنه طبيعيات، فطالعتهم وكمان هيك رتبت التوليب مع الورق تبعاته العود الأخضر بقصد، وجبت الشمعدان وحطيت كمان الشموع عليهم. طالعت كمان الستاندات، هدول الستاندات كمان اخدتهم من الترينديول اللي بيحضرني من قبل وقت انا جبتهم بعيد ميلاد ابني وخبرتكم انه جبتهم من الترينديول، كمان يعطوه شكل كتير حلو للسفرة وكتير بحبهم انا للمناسبات. فقلت هون بدي اجهز كل شيء، يعني لو ما هلا كنت بدي انه احط الاكلات اللي عملتها فهيك كل شيء بيكون جاهز. حطيت التوليب، صحون اللي بدي احط فيهم الموالح، رتبت كل شيء مشان يكون كل شيء جاهز بآخر وقت، يعني ما ياخد كتير معي وقت بالترتيب أو تظبيط الأكلات على طاولة السفرة. هون بقى بعد ما خلصت الزينة جيت لحتى أعمل كريمة الباتيسير اللي رح أحطها بعجينة الباف باستري اللي عملتها على شكل دوائر. أنا جبت الباتيسير جاهز، قلت أسهل ما أعمله على إيدي لأنه هو كمان بده شغل ووقت، فجبت ظرف كريمة الباتيسير من الميجروس سعرها 25 ليرة تركي، بس ما حطيت كل الظرف، حطيت نص الكمية لأنه مثل ما شايفين أنا بس عملت 6 قطع، نص الكمية حطيتها وحطيت كاسة حليب وخفقتهم على البارد بعدين على النار قبل ما يسمك. كمان ضفت هيك معلقة زبدة بيعطي شكل كتير حلو، وحطيتهم بقلب هدول الدوائر من عجينة الباف باستري. آخر شي قلت بدي أعمل الطبقة الأخيرة من أكلة ليالي لبنان. حطيت علبة قشطة ومع ظرف كريمة شانتيه، خفقتهم بالمضرب بالإيد، بعدين حطيتهم بكيس الحلواني وقلت بدي أشكلهم بهذا الشكل. هلا هو المعترف بس بيحطوا القشطة فوقها، أنا حبيت أعمل إضافتي ولمستي وكتير عطت طعمة طيبة. ولما حطيت ظرف من الكريمة الشانتيه مع علبة من القشطة ما احتجت إنه أضيف قطر فوق كل قطعة بقطعتها. هلا المعروف انه الليالي اللبناني بعد ما يعملوه بيحطوا قشطة وبعدين بيضيفوا القطر، فكوني انا حطيت كريمة شانتيه فما بقى في داعي للقطر، وبتعطي طعمة هيك مميزة وطيبة وشكل حلو بنفس الوقت. وهون آخر شي بقى صار وقت أجهز بقى كل شي هيك على السفرة وأرتبه. هاي أحلى مرحلة لأنه هون بنكون خلصنا تجهيز كل الشغلات اللي كان ببالنا إنه نعملون. وأنا كمان عملت قبل بيوم كرات التيراميسو وما صورت لكم طريقتهم لأنه أنا من قبل منزلتهم بقناتي، بس رح أحط لكم رابط الفيديو الموجود فيهم طريقة الكرات التيراميسو بصندوق الوصف. بعدين كمان ضفت هيك ورد الجوري مثل ما لكم شايفين، كمان هذا اصطناعي وجايبته من ترينديول كمان من قبل، كتير بيعطي شكل حلو بتحسوه كأنه ورد طبيعي. هون حبيت أفرجيكم شكل النهائي للسفرة اللي عملتها بمناسبة عيد زواجنا. إن شاء الله هيك يا رب تعجبكم وتنال إعجابكم، وإذا حبيتوا هيك كل الشغلات اللي عملتها بتمنى إنكم تحطوا لي لايك تدعموني لحتى هيك يرتفع الفيديو، وتشتركوا بالقناة إذا ما لكم مشتركين، وتفعلوا زر الجرس وتشاركوني رأيكم بالسفرة. وكمان في طبق كيكة شوكولا دبي عملت لي إياه بنت حماي وبعتته كمان الله يسلم إيدها،
كان كتير كتير طيب. وكمان حبيت أحط كبة وكبينية عندي إياهم بالفريزر، وحسيت إنه مناسبين، يعني هدول الأكلات بتناسبوا مع هيك مناسبات. وهلا بدي أطلب منكم إنكم تكتبوا لي بالتعليقات إيش أكتر شي حبيتوه بالسفرة وحابين إنكم تجربوه. ولهون بنكون وصلنا لنهاية روتيني لليوم، وهلا بدي أترككم بأمان الله وسلامات.